اوكي شباب، قبل ما نبلش المحاضرة، الأسبوع الجاي، يوم المحاضرة الجاي يعني يوم الاثنين. راح يكون عندنا كويز. اوكي، الكويز راح يبلش على الساعة 10، ومدته راح تكون 10 دقائق. اوكي، فالكويز راح يكون في محاضرة اليوم، فالكل ينتبه على المحاضرة. وإذا حد عنده أي أسئلة بتقدروا تحطوا بوست، أو يعني بوست جديد في نفس الشانل اللي فيه المحاضرة. ويعني معنا فترة، معنا يعني وقت، وبحاول أجاوبكم عليه. واللي عنده أي صعوبة بنقدر ننسق مع بعض وأتواصل معكم عن طريق التيمز، اللي هو يعني عن طريق الاتصال يعني. اوكي، اليوم بدنا نكمل كلام عن ال AM systems. بدنا نحكي عن ال AM spectrum and bandwidth، وبعدين بدنا نحكي عن ال AM power. فبالنسبة لل spectrum and bandwidth, the carrier frequency is usually 100 times higher than the highest modulation frequency. Okay, فشوفنا في عنا two frequencies, two signals بدخلوا على بعض. عنا ال high frequency اللي هم ال carrier، وعادة زي ما هو مكتوب هون الهاي كارير، الكارير فريكونسي عادة بتكون 10 أو 100 ضعف الموديوليشن فريكونسي. اوكي، الموديوليشن اللي هي الانفورميشن سيجنال عادة بتكون lower frequency، وهذا اللي بيكون الانفلوب وداخله الهاي frequency. اوكي. The AM is seen as the sum of three high frequency signals. اوكي، فالآن من هذا الدمج راح يظهر عندنا ثلاثة أو three components للهاي frequency signal. لو نظرنا لهذا ال modulated signal، اوكي، اللي هي بعد المودulation والcarrier بس يدخلوا مع بعض، في عنا هذه المعادلة شفناها المرة الماضية. اوكي، الآن لو وزعنا الكوساين على هذا الجزئين بصير عندنا EC كوساين 2 باي FC، هذا مضروب في هذا. وبعدين عندنا EM كوساين 2 باي FMT ضرب كوساين 2 باي FCT. اوكي. طبعا هذه بنقدر ان نوزع الكوساين هون. اوكي. طبعا بنلاحظ الفرق بينهم بس FM و FC. فبظهر عندي two components، ففي عنا identity بنقدر نستخدمها بنوصل لهذا الشكل. فبصير عنا EC cosine 2 pi FC plus T plus الآن EM over 2 cosine 2 pi FC minus FM، okay, times T plus EM over 2 cosine 2 pi FC plus FMT. okay. فهون إذا بنلاحظ للفريكونسي لكل سيجنال، في عنا هون center frequency اللي هو الكارير frequency، وحوله عنا two peaks راح يظهر. واحدة FC minus FM، طبعا المودulation frequency بتكون قليلة نسبة للcarrier frequency. اوكي، فهذه ما بتكون بعيدة كثير عن FC. وعندنا FC هون الفريكونسي plus FM، برضو نفس الاشي راح تكون هذه ما بعد ال FC. اوكي، بس ال two frequencies هذولا بنلاحظ راح يكون البيكس تبعهم أصغر من البيك تبع الكارير، وراح يكونوا حول الكارير. فهذا الجزء عندنا الكارير، هذا الجزء بنسميه الآن كونه هذا الأقل فريكونسي راح تكون اللور سايد باند. اوكي، سايد باند للكارير فريكونسي بنسميه LSB. والآن هون عندنا الأبر سايد باند هي USB، هذا بتكون عشان الفريكونسي أعلى. اوكي، فبشكل عام بنقدر ننظر للسيجنال في هذا الشكل. عندنا الفولتج versus frequency أو البيك versus frequency.
ففي عنا اي سي البيك هون بتكون بالنص. هون عنا اف سي في حولها ال two other peaks اللي هم السايد باندز. عنا lower side band و upper side band. هون عنا البيك إلها EM over 2 وهون EM over 2. الفريكونسيز بتكون حول ال FC. فهون عنا FC وهون عنا FC plus FM وهون عنا FC minus FM. في الباندويث لهذه السيجنال بدها تكون من هون لهون. في الباندويث بده يكون من هذه النقطة لهذه النقطة. يعني هاي الفريكونسي ناقص هاي الفريكونسي بعطينا الباندويث. فهون الفريكونسي عنا FC plus FM minus الآن FC minus FM. هذه الماينس بتدخل هون وهون بتصير بلس. فبصير عندنا اف سي ماينس اف سي بروح للصفر بلس اف ام بلس اف ام بصير عندنا 2 اف ام. فالباندويث دائما للاي ام 2 للاي ام سيجنال modulated signal 2 times اف ام اللي هو المودulation frequency. خلينا نشوف هون مثال for a 1 megahertz carrier. Okay, is modulated by a 5 kilohertz signal. Okay, بنلاحظ الكارير frequency عالي 1 megahertz. الكارير sorry السيجنال والinformation ان 5 kilohertz. ففريكونسي اقل بكثير من الكارير. What is the bandwidth required to transmit and receive all AM signals او all the AM signal. Okay, فشو الباندويث هون اللي بنحتاجه حتى ان نبث ونستقبل هذه السيجنال كاملة يعني. ف BW equals 2 times اللي هو المodulation frequency. فإن 2 times 5 kilohertz بعطينا 10 kilohertz. Okay. الآن بالنسبة للpower in an AM signal. Okay. For an antenna of an effective real impedance R. Okay. The power of each component in an AM signal will be determined from the peak voltage of each sinusoidal, where P equals VRMS squared over R. Okay, فهون عندنا RMS voltage squared divided by R. الآن هون كنا بنستخدم قاعدين احنا peak voltages. نعرف انه RMS value للsinusoidal function يساوي peak value over the square root of 2. Okay. فإذا أخذنا هذا التربيع راح يطلع لنا هنا VP أو peak voltage squared divided by 2 بعدين divided by R نوصل للpower equals V squared divided by 2R. Okay, فالآن for the carrier إن الpower PC equals EC squared divided by 2R اللي هون عندنا peak value carrier signal أو peak voltage EC squared. Okay. الآن بالنسبة للسايد باندز نعرف إنه البيك values متساوي على الجهتين للupper والlower. فبشكل عام هون قاعدين بنحكي P side band هذا يساوي EM over 2 squared divided by 2R. Okay. فهذا يساوي EM squared over 4 okay. over 2R. فبنضرب هذا هون بصير عندنا 4R. Okay. EM squared over 8R. هون طبعا هذه لو بدنا نستخدم هذه المعادلة مباشرة فصير عندنا EM squared over 8R. لكن هون بدنا نورجي شغلتين اللي هي ال PC ال carrier power وندخل هون ال modulation index. فعندنا هون طبعا هذا الجزء اللي هو هذا الجزء اوكي زي ما هو. الآن عندنا sorry هذا الجزء اللي هو EM squared. ف EM equals M8 times EC.
فهون عوضنا هذه المعادلة هون، فهون عندنا squared راح يتربع بصير عندنا MA squared times EC squared. اوكي. الآن اللي بدنا نلاحظه هون EC squared على 2R هو ال carrier power. فهيك يعني إذا حلينا ال carrier power وعندنا ال modulation index للسيجنال بنقدر مباشرة نطلع السايد باندز. طبعا عندنا two side bands، هون بنحكي عن واحدة منهم بس التنتين نفس القيم. فبالأخير P side band equals MA squared over 4 times PC. So the total power in the AM signal راح يكون مجموع كل ال components الباور اللي في كل ال components. ف P total equals PC plus ال PLSB plus PUSB. هون عندنا ال carrier power plus ال lower sideband power plus ال upper sideband power. طبعا نعرف ان هذول متساويين فبنقدر نكتبها تساوي 2 times يعني PC plus 2 times P lower sideband او upper sideband. الآن هون بس عشان بدنا نعوض المعادلة اللي اشتقيناها قبل شوي. ف PC plus MA squared over 4 times PC. اوكي طبعا هذه ضرب 2 فبتصير هون MA squared over 2 PC. اوكي بدون هذا الجزء، ونطلع PC عامل مشترك من بين الجزئين بصير عندنا PC times 1 plus MA squared over 2. اوكي ففي هاي الحالة بنقدر نطلع total power لل AM signal بس من الباور تبع الكارير والمودulation index. خلينا هون نشوف مثال. Determine the power in each spectral component of an AM signal with EC equals 30 volts peak and MA equals 0.667. The effective impedance for the antenna is 50 ohms. فهون مطلوب مننا نطلع كل component. اوكي ونقدر نطلع برضه total power. اوكي فبالنسبة لل lower side band عندنا MA squared over 4 times times PC. اوكي بس هون اوكي هذه المفروض تكون بالاول. اوكي ف PC equals EC squared divided by 2 times R اللي هو ال effective impedance للانتنة. هذا يساوي 30 squared divided by 2 times 50 which equals to 9 watts. Okay. Then lower sideband power أو upper متساويين equals MA squared divided by 4 times PC. Okay اللي هو carrier power carrier power. هذا بعطينا 1 watt. اوكي فلو بدي احسب رغم انه هون مثال مش طالب total power لهذه السيجنال ال AM signal راح يطلع لنا 9 plus 1 watt plus 1 watt. اوكي يطلع لنا 11 watts هون. اوكي الآن بدنا نحكي عن ال AM demodulation. اوكي حكينا عن ال AM modulation، الآن بنحكي عن ال AM demodulation يعني دخلنا الكارير مع المودulation signal والinformation signal صار عندنا هذا الانفلوب اوكي من للبث. اوكي فبعدين احنا بس اتصلنا هذه السيجنال لازم نسوي لها demodulation عشان ناخذ الانفورميشن سيجنال هذه. اوكي فبشكل عام اذا عندنا هون بس هذا كمثال بسيط، إذا عندنا هون AM modulator
دخلنا الكارير مثلا 35 كيلو هرتز، وإنه هون المودulating signal الفريكونسي تبعها 5 كيلو هرتز. اوكي، ومكتوب 5 كيلو هرتز تون. فال resulting signal اوكي راح تكون، او المودulated signal راح تكون في هذا الشكل. هذا الانفلوب احنا بس هيك راسمينه عشان نورجي السيجنال، انه الشيب هذا تبع الانفلوب من برا هو ال 5 كيلو هرتز، وداخليا الفريكونسي اللي قاعد بصير هون هو الهاي كارير فريكونسي اللي هو 35 كيلو هرتز. اوكي، فالسبكترم هون بتطلع لنا، او السبكترا للامبليتود بيطلع لنا السنتر او الكارير فريكونسي هون هو 35K، راح يكون عندنا 5K اقل منها هون عند ال 30، راح يكون هون نص EM over 2، وهون عندنا EM over 2 عند ال 40 كيلو هرتز. اوكي، الآن بالنسبة للديمودulation، الآن وصلنا لهذا الشكل، لهذه ال AM signal، الآن بدنا نستخدمها. اوكي، فنفرض انه وصلتنا ال AM signal، في عنا انتينا دخلناها من ال RF amplifier، إيه وسوينا لها IF amplification و filtering كل شيء. بعدين وصلت لهون، الآن بدنا السيجنال، بدنا الانفورميشن. اوكي، فنوع من انواع ال demodulators اللي هو ال peak amplitude detector. Okay, فهون to demodulate an AM signal we can use a peak amplitude detector. Okay, فهون فكرة ال peak amplitude، إذا بتلاحظوا هون عندنا الدايود، فبمرق التيار بس يكون عندنا ال positive peak في هذا الاتجاه، اللي راح يصير انه السيجنال كونها هاي فريكونسي في لها بيك معين، البيك هذا راح يظل يطلع لهون. اوكي، طبعا هون عندنا ريزيستور، عندنا سموذينج كاباسيتور، وبالاخير راح نصل لشيب قريب من السيجنال. اوكي، بعدين بنسوي له فلترنج وبتصل للشكل الاصلي. اوكي، الآن عندنا هذه واحدة من الويفز. اوكي، هون عندنا الانفورميشن بهذا الشكل، هون عندنا الكارير سيجنال او فريكونسي. اوكي، الآن الدايود هون طبعا هون مستخدمين جرمانيوم، فال الفولتج دروب عليه 0.2 فولتس، مقارنة لو استخدمنا سيليكون بصير عندنا 0.7 فولتس. اوكي، فالسيجنال هون هذه كإنبوت، هون في اي، هون عندنا في اوت. اوكي، السيجنال هون راح لازم تطلع شوي ل 0.2 فولتس، بعدين بيشتغل الدايود بصير فورورد بايس. لما بصير فورورد بايس راح يمشي الفولتج او التيار بحيث انه يسوي فولتج هون على الاوتبوت. اوكي، فالماكسيمم لهذه البيك اقل بيك، فهون اذا في اي مينيمم هون عندنا يعني اقل بيك هون، و في اي ماكسيمم يعني اعلى بيك هون. اوكي، عشان نشوف هون الفولتج رينج، هون ال V out minimum راح تكون في اي مينيمم ناقص الفولتج دروب اللي بصير هون على الدايود، راح يكون في اي مينيمم ماينس 0.2 فولتس. اذا كان سيليكون راح يكون في اي مينيمم ماينس 0.7 فولتس. اوكي، فهذا اللي بنخسر جزء من البيك هون على الفولتج دروب. اوكي، الان البيك اللي بعده نفس الاشي راح تكون اقل، واللي بعده الان احنا بيهمنا الاكستريمز يعني الماكسيممز والمينيمم. فالماكسيمم هون راح تكون في اي ماكسيمم ماينس 0.2 فولتس. اوكي، هون الان من الدايود لحاله هذا الشكل راح يظهر عنا على الاوتبوت. اوكي،
الآن بس نضيف الكاباسيتر هون. الكاباسيتر راح يسوي سموذينج للسيجنال. فاللي راح يصير هون راح يسوي تشارجنج للكاباسيتر، بعدين بطفي الدايود، الكاباسيتور بيسوي discharge. اوكي، الديسشارج مش بسرعة السيجنال هذه، راح يصير عندي discharge في هذا الشكل، ما بلحق يعني ما بلحق يسوي discharge كامل، وانه البيك الثاني جاي وبصير forward bias. هون برد يرفع الفولتج، برد يسوي discharge شوي، بعدين برد يسوي فولتج وهكذا، فالسيجنال بتصير قريبة من السيجنال الأصلي. لأن بعدين برد يسوي كمان filtering. الفلترنج بيرجع السيجنال للشكل الأصلي. okay. Okay, so we can use filters to remove the distortion. هذا distortion أو زي كأنه noise, which looks like noise. Okay, it looks like noise. فبالأخير نوصل للsmooth undistorted curve. Okay. الآن في عنا restrictions للcapacitance هون. يعني إذا علينا الكاباسيتور too much، اللي راح يصير بصير عنا if C is too large it will take too long to discharge. okay. إذا كانت قيمة capacitance عالي كثير، وشلنا مثلا الفولتج من هون أو طفى هذا، ما راح يسوي discharge، وإنه السيجنال الثانية جاية، فبصير شكل السيجنال كثير distorted. ففي عنا condition للماكسيمم أو sorry لل maximum value للcapacitance. فC has to be less than or equal than هذه القيمة. كيف هذه القيمة بتعتمد على الفريكونسي للmodulated signal. فعندنا square root of 1 over ma squared اللي هو المodulation index minus 1 divided by 2 pi times r اللي هو الresistance هون times fm maximum. فهذه الماكسيمم value أو الماكسيمم frequency للmodulating signal, where m is the maximum sorry هون f صار وين راحت بالغلط f. okay, where fm is the maximum okay لا هذه where m is the maximum modulating index. okay, and fm max is the maximum modulating frequency. okay, فصح هذا هون عندنا ام طبعا هذه نسبة للماكسيمم modulating index. okay. وهون نسبة للماكسيمم modulating frequency. الآن بدنا نحكي عن ال AM receiver systems. okay. ففي عنا super heterodyne receiver systems أو بسموهم super het receiver. Heterodyning is the process of combining an RF signal with a locally generated periodic signal in a non-linear device. okay. فهون برضو هي عملية دمج two signals مع بعض. okay. The signal is generated by an oscillator called the local oscillator. okay. اللي هو ال LO, and is combined with the RF signal by a mixer or frequency converter. The LO is tuned to a frequency higher than the RF signal. okay. فالآن بيجي عندنا البث ال AM بصل للأنتينا، بطلع لل RF بنسوي له ال RF amplifier، بنسوي له هذه السيجنال amplification
لأن بعد هيك نعرف إنه هذا هاي فريكونسي اللي بصير عنده. اللوكال oscillator هو oscillator على higher frequency than ال RF، وبيسوي combination أو mixing معه. أوكي. آه يعني فبشكل عام إذا عندنا هون انتينا، أن ال AM received at this antenna، بنسوي هون عندنا RF amplifier، بنسوي amplification للسيجنال بتيجي من الانتينا. هون عندنا local oscillator، بصير دمج ما بين ال RF أو mixing بالميكسر ما بين ال RF وال local oscillator. أوكي. تطلع هون عندنا السيجنال، لأن هون السيجنال زي ما شفنا آه في ال modulation. اوكي، بس هو دخلنا ال carrier مع ال modulated signal او ال information signal. نفس الاشي هون بظهر عندي ثلاث frequencies او three components. اوكي، الهدف هون ان ننزل او نسوي filter لواحدة من السيجنالز ونشتغل عليها هون. اوكي، والهدف هون انه نصير عند ال intermediate frequencies هون. فلو نطلع إذا هذا الفريكونسي أعلى من هذا الفريكونسي راح يصير عندنا ثلاثة هون فريكونسيز. السنتر فريكونسي راح يكون عندنا الفريكونسي تبع ال RF سيجنال الجاي من هون. اوكي، السيجنال الثاني اللي هم زي السايد باند والابر باند، بس هون عندنا اللوكال اوسيليتور فريكونسي ماينس ال RF فريكونسي، وسيجنال ثاني هون local oscillator plus ال RF frequency. اوكي، فهذا ليش ال local oscillator frequency أعلى من ال RF oscillator، لأن احنا بدنا نستخدم هذا. اوكي، فبس يكون هذا أعلى من هذا، الفرق بينهم راح يكون قيمة، خلينا نقول ال RF بثينا على 1 ميجا هرتز. اوكي، اجينا قلنا local oscillator صار عند دخلنا هون local oscillator مثلا 1.1 ميجا هرتز او 1.05 ميجا هرتز. اوكي، فالفريكونسي او هذه السيجنال راح تصير عند ايش 50 كيلو هرتز. اوكي، فسهل، فهون بنصير بالانترميديت فريكونسي. اوكي، فعملية الامبليفيكيشن بالاي اف اسهل وافضل، زائد نقدر هون نسوي فلتريشن بحيث انه بس هذا ال 50 كيلو هرتز تمر من هون. اوكي، فاللي بصير بعدين راح نشوف انه بهاي الطريقة بنصير هذا السيستم ما بعد الفلتر والاي اف والديتكتور كلياته بيشتغل على فريكونسي واحد، وشو ما دخلنا من ال RF احنا بنتحكم باللوكال oscillator frequency بحيث انه اختار قناة معينة، وبعد الميكسر راح دائما يصير بغض النظر عن شو قناة الفريكونسي تبع البث، هون راح يظل يدخل عندي مثلا 50 كيلو هرتز. اوكي، لان طبعا هون بعد الفلتر زي ما قلنا بتمر بس واحدة من السيجنالز وبنسوي لها amplification، وبعدين الديتكتور زي البيك ديتكتور، هذا بغض النظر عن شو السيستم، اذا كان AM FM PM. اوكي، هون عندنا مثال. in North America ال AM، بث ال AM بيكون بال 540 لل 1600 كيلو هرتز. اوكي، اللي هو يعني 1.6 ميجا هرتز. Receiver IF is fixed at 455 kilohertz. اوكي، ف السيستم كريسيفر مش انه كل قناة لها ريسيفر معين. ال IF اللي هو الانترميديت frequency amplifier. اوكي، والفلتر كمان اللي هناك is fixed for 455 kilohertz. اوكي، ف selecting different station by retuning the RF input and retuning the LO such that FLO minus FRE equals FIF. okay، فهذا ال
الفيكست فريكونسي للسيستم الداخلي. احنا دايما نفرض بدي هون قناة معينة بتردد معينة، انا بغير ال local oscillator frequency، اوكي، بسوي له tuning بحيث انه هذا ناقص اي قناة بدي اياها تساوي هذا القيمة الثابتة في مثلا نورث امريكا، هو هذا بكون 455 كيلو هرتز. اوكي، ففي هاي الطريقة انا بستخدم local oscillator عشان اختار شو القناة اللي بدي اياها تدخل وتغير الفريكونسي تبعها لل IF amplifier frequency او لل IF system frequency. فهون كمثال: what is the local oscillator frequency to receive the AM station broadcasting at 560 kilohertz. اوكي، فهون انا في عندي نفس السيستم شفناه قبل شوي، انا بتحكم بقيمة ال local oscillator frequency بحيث اني بختار اي قناة بدي اياها تمر واسوي لها amplification مثلا واسمع هذه القناة. الآن بقول لك شو الفريكونسي تبع اللوكال اوسيليتر بحيث اني انا استقبل كريسيفر استقبل ال 560 كيلو هرتز. اوكي، فاللوكال اوسيليتر فريكونسي equals ال RF frequency plus ال IF frequency. اوكي، لان ال IF frequency لهذا السيستم خلينا نقول is 455 كيلو هرتز. فبدي استقبل هذه ال 560 كيلو هرتز plus ال 455 كيلو هرتز، فاللوكال اوسيليتر راح يكون 1.015 ميجا هرتز. اوكي، فاذا حددنا هذه القيمة او ثبتنا قيمة اللوكال اوسيليتر لهذا الفريكونسي، الان السيستم راح يصير يستقبل القناة اللي بتوث على 560 كيلو هرتز. آم، اوكي، خلينا نوقف هون اليوم، بنحكي المحاضرة الجاية عن الديتكتور باور. طبعا المحاضرة الجاية راح تكون يوم الأربعاء. إيه، زي ما قلت لكم يوم الماندي اللي هو يوم الاثنين القادم عندكم كويز على الساعة 10. آه I think على 10، وراح يكون معنا وقت إن ننزل كمان محاضرة ونخليها محاضرة قصيرة. فالكل يكون مستعد في للكويز. الكويز راح يبلش على الساعة 10، معكم 10 دقائق تحلوه، مش راح تحتاجوا أكثر من من ال10 دقائق. أوكي، فحاولوا تسلموا على الوقت، و آه، بعديها بتقدروا تحضروا آم، ال المحاضرة، وراح انزل لكم كمان اعلان تذكير للكل في التيمز.